الله الرحمن الرحيم. الاسم راتب بصيصة، والوظيفة سينيور كنترول في منصة خبرات الإنتاج الغاز والمكتبات. تلخص الوظيفة كنترول في التحكم بجميع العمليات ما يخص إنتاج الآبار والمجمعات وعملية تجفيف الغاز انطلاقا إلى تصدير تمليته للاستهلاك المحلي والتصدير الخارجي. وطبعا يرفق هذه العمليات مجموعة من المرافق ومعدات السلامة لتأمين سريان العمليات بعملية آمنة وناجحة.